وعلى الدنيا ألف سلام. يعطيك العافية. الله جبر لهون وبس، ما بقى في شيء، بيخلص الكلام. بتجيب كبيرة من التلاشى. وجودك يا ابن الحداد يا هشام، شو الموجود عندك؟ جود من الموجود. نسيت أنا شو كنت عم أقول، كنت إيه. نحن اليوم وين جون؟ ورايحين عسوى. بما انه الوضع الامني نتاشا كرماله عم بيطلع. بحس حالك باسمك عم تعلي الدولار. خليني اقول لك هلا بنبين مش حكون. لحظة لحظة، بكره رح يوصل لل10، صار 13.5 كله. شفتيني وانا ميت؟ طيبة وحلوة هاي مرة مش حلقة. سامي فرنجية ما خسر نقاط، بس كمان جوزيف عون حقق نقاط كثير. وصل الدولار ل 100000 و70000 مثل ما عم ينحكى. مش مدعو لبنان لانه يزول. لهون وبس. الليلة 10 إلا ثلث على LBCI.